الله. مركز ملوك الصحراء، العرض الأقوى على مستوى الدولة للإطارات، أرخص إطارات في السوق ومع ضمان ومع أيضا تغيير زيت وفلتر. الموقع عجمان مقابل مركز مول، والحق ما تلحق. سيارة صالون أصغر قياس اللي هو قياس 14 رنج 14، أربع تواير، تواير صينية وتواير تايلندية. الأربع تواير أصغر قياس، تخيل السعر كم؟ أربع تواير 490 درهم، وزيت وفلتر مجانا، وكل القياسات موجودة. وقياس اللي هو 20 ب 1050 درهم، والزيت والفلتر أيضا مجانا. ال four wheel هذا ال tire هني الضمان يختلف، صناعة كورية. أول 6 شهور أي شيء يحصل على ال tire، يبنشر، ينبط، أي شيء يستوي فيه تعال بدله ومجانا، وعندك ضمان على ال tire سنتين. قياس 16 لغاية قياس كم؟ 20، سعر واحد 1650 درهم، وزيت وفلتر مجانا. هات الصالون، التواير الكورية، كل القياسات موجودة. أصغر قياس اللي هو قياس 14 ب 590 درهم، وزيت وفلتر مجانا. شيء رخيص حتى المخفي. تخيل نانو سيراميك لف كل محلات الزينة بتحصله 400 وفوق، هني سيارة صالون ولا four wheel ب 150 درهم. تبغي زين السيارات، فرش، وعندك المساحات وانواع واشكال وليتات، كل شيء متوفر وكل شيء رخيص. ملوك الصحراء، تخيل تعال هني، ميزانية ال road على الكمبيوتر للعلم، وسعر بلاش مهما كان نوع سيارتك. السيارة الوحدة ب 100 درهم، والحق ما تلحق.